ولكن يا جماعه ils ont touché à ma dignité. À ma dignité, les gars. Les gars, les télévision, ils ont touché à ma dignité. Ça, c'est très grave. C'est très grave. Madame? Là, c'est des gens. Non, non, non. Non, معليش non. لا لا معليش لا لا ما فيش دو فاسون على بالكم علاش على بالي نهضر سا سي سير على بالكم معليش هاد الناس انا نعرفهم وصحفيين ايضا ويطلع في التلفزيونات اي تو سا معليش انا يا با دو بروبليم سي لا لا جو سي سكو جو دي يا جماعه جو سي سكو جو دي جو سوي او كورون دو تو راني نشوف الناس اللي يجوزوا في التلفزيون كي سوا محلي شوف لا اسمح لي معليش لا لا ما فهمتش هذا ماشي حوار خلينا ندير ندوه صحفيه لا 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 ما هضرش على شخص معين جماعه باش تكونوا ندوه صحفيه كاين التزامات اخرى فاش النداء الوطني راكم كاع كبدوا يجيكم بالعقل كاين ندوه صحفيه كاين تاع اللاعبين اللي ما طرحوش سؤال على المدرب راح يكونوا الاولويه باش يطرحوا سؤال على اللاعبين اسمح لي دو سكوند فارسلوش النداء الوطنيه اسمحوا لي يا جماعه باش نغلقوا هذا الكلام هذايا مانيش نهاجم انتم في الصحفيين نهضر عليكم الصحفيين انتم راكم تشوفوا كل واحد منكم راه يشوف سكي سباس دون لي بلاطو صح ولا لا كي سوا محللين وبعد من الصحفيين يطلعوا في التلفزيون انا جو سي با اون دو بارلي دو فو انا على بالي شكون الناس مي بصح كونت فو بورتي اون كريتيك كونستركتيف والله العظيم على عيني وراسي ولكن كاين ناس انا قلت لك ما كاينش بزاف كان 3 ولا 4 اللي راهم يهاجموني مباشره يعني كاس كي سباس صافي كاين شوز كي ما با علاش القباحه هذه علاش بصح vous portez une critique constructive يعني تهضر عليه على المباراه ما لعبناش مليح ولا لي جوار ماشي هذا جبتو ماشي مليح ما فيش اي مشكله مي بصح هاد الناس اللي هضرت عليهم انتم تعرفوهم هاد الناس انتم وراكم تشوفوا التلفزه وراكم تشوفوا بعض المحللين ولكن جو سي با سي راهم يصفوا الحسابات معايا ولا مانيش عارفون والله يا ديجا والله ما نعرفهم هاد المحللين والله ما نعرفهم وبعض الصحفيين ثاني يطلعوا في التلفزيون كمحللين والله العظيم des fois je me pose la question est-ce que un jour سبيتو وما عرفتوش ولا je me pose la question parce que c'est des attaques شغل واحد جا معول يهاجمك ما جاش ينتقدك جاي يهاجمك ولكن هذا نقول لكم بكل صراحه انا ما ياثرش عليا في هذا الشيء ولكن سي دي شوز اللي ما نعطيهمش اهميه ولا كونت لي زارشيف تاعي لي زارشيف كاين إما نقص شفنا مع نهضر نرجع ثانية Farid. Bonjour Monsieur Madjer. Bonjour. Bonjour mes confrères et consoeurs. Moi je vais pas m'intéresser à la liste parce que c'est pas important déjà. On est éliminé. Elle est provisoire. C'est pas le plus important. Le plus important pour moi et pour le peuple algérien, c'est la problématique de la préparation de l'équipe nationale. On a toujours parlé des échéances. Monsieur Madjer, je vous pose une question. Comment allez-vous bâtir une équipe nationale compétitive, capable de se qualifier à la CAN 2019 et au Mondial 2022 en ne se contentant que des dates FIFA? Wakila, c'est ça la problématique. Oui, je suis d'accord avec toi. C'est tout. Je préfère que quand الكلمة الأخيرة تنحيها مصطفى. Le mondial 2022. Je ne suis pas concerné par le mondial 2022. Alors, je suis concerné par la phase finale de la Coupe d'Afrique des Nations au Cameroun. Le reste, on a tout le temps d'en parler, Inch'Allah. Et justement pour les matchs à demain, c'est un grand problème pour nous. Un grand problème. Parce que si vous voulez bâtir une équipe nationale, ce n'est pas seulement par les regroupements. La prise de contact de 3 jours, ramener les joueurs. Il faut les matchs aussi. سي لي ماتش المباريات هذوما المباريات الوديه هذه المباريات اللي نستفادوا منها هذه المباريات يستفاد منها اللاعب ولكن للاسف حنا نستناو لا دات فيفا يعني سي نيا با دات فيفا اون بو با فير دي ماتش اميكو هذا سي ان بروبليم ولا انا ولا الاتحاديه ما ينجموا يحلوا هذا المشكل مالوغوزمون سي ان ريغلومون سي تو لوا فيفا نستناو عندنا اون دات فيفا سي اون بو افوار ان ماتش كيما مع السونتر افريك الله يبارك
Maintenant, s'il n'y a pas de date FIFA, ici, on ne peut pas obtenir un match amical, nous قعدوا نستناو. Et ça, c'est vraiment un très très grand problème. Mustafa, je suis tout à fait d'accord معك. منذ تعيينكم على راس المنتخب يوم 19 اكتوبر مرور 3 جولات 24 بطوله كاس السوبر لم تسجل لا انتم ولا حتى الطاقم الفني غير ومن حضوركم في الملاعب. هل هو فقدان ربما التواصل؟ طيب ام هي في دال لا فيلوزوفي تاعكم باللي معاينه اللاعبين عبر التلفاز؟ Très bien, très bien. شوفوا يا جماعه. Là, je pense que كاع لي كيستيون لي ريبونس كاع لي رديت الجماعه يردوا شويه على الاسئله تاعك. علاش؟ احنا عندنا ان اوبجيكتيف ا مويان تيرم. لي جوار اللي حبينا نجيبهم الفريق الوطني موجودين معانا في التربص موجودين. احنا جو سوي توت افي داكور معك سيدي مع المدربين عملت اجتماع معاهم وتكلمنا جوستومون يعني بعد المباراه تاع سونتر افريك نروحوا كل واحد منا نروحوا الى الملاعب باش نشوفوا لي جوار لو بروفيل دو شاك جوار اللي يدخلوا الفريق الوطني. انا ما نحبش نجيب ان جوار اليوم باش نحيه غدوه. نو هاد سا سي با بيان بور لو جوار اوسي. هاد لي جوار اللي راهم موجودين معنا يا اون اورجونس راهم معنا باسكو مازال ما انتقلنا الى الملاعب لكي نختار اللاعب المناسب للفريق الوطني. راهم موجودين هنا كما قلت لكم يا اون اورجونس. لورجونس سي لو ماتش تاع نيجيريا. لورجونس سي لو ماتش اميكال كونتر سونتر افريك. ابري سلا ان شاء الله عندنا الوقت حتى لو موا دو مارس المباراه المقبله ان شاء الله الرسميه نجيبوا اللاعبين وكي نجيبوا اللاعبين كما قلت لك لما نختار لاعب نختار لو بروفيل تاع اللاعب باش ماشي يجي ليكيب ناسيونال باش نحيه غدوه. نو لازم نكونوا يعني اون اسيورونس يعني بيان كوم يفو باش نجيبوا اللاعب باش نحضروا به هذه النهائيات ومش من قبل التصفيات ان شاء الله الى كاس افريقيا المقبله ان شاء الله. معليش اخر سؤال يعني لا نختموا هذا السؤال نختموها باحسن سؤال. 11 ونص عندهم سيونس فيديو مسيو نو لا غير شوف هذا سؤال يهم الطاقم الفني. السلام عليكم سي ماجر. شباب ياك ممتاز. سي ماجر احنا نعرفوا باللي نجاح يعني تحدث مع علي فرقاني مع خالد الونيسي وما لاعبين دوليين سابقين قالوا لي بأن نجاح أي مدرب وطني كان مرتبط بالعمل اللي يقوم به رجال الخفاء اللي يفعلون أكثر مما يقولون. هما أقصد المساعدين لي زاسيستون. أنت عندك نعرفوا مزيان إيغين مخضرم جمل مناد نعرفوه في التيران. حبينا نعرفوا برك أنت كمدرب وطني يعني لحد الآن نعرفوا جمل مناد حانيشاد بوراس إيغيل. شكون المحضر البدني اللي راح يقوم بالعمل تاعو لانه التحضير البدني مهم جدا خاصه في كل مسابقه عندها مستوى عالي. وايضا فيما يخص هل تفكر في الاستنجاء فيما يخص تحليل الفيديو؟ اسكو كان من قبل كان بريكسي هو اللي يحل الفيديو باش تشوف نقاط القوه ونقاط الضعف تاعك. فوالا هذا واش كاين يعني الطاقم الفني تاعك هل حتى يعرف وجوه جديده كفاءات باش تعاونك في المهمه تاعك؟ شكرا. باختصار اخي العزيز اسمحوا لي باختصار تكلمت على اللياقه البدنيه. اللياقه البدنيه ما نخدموهاش في الفريق الوطني. اللياقه البدنيه نخدموها في الانديه يعني لما اللاعبين يجونا الى المنتخب يكونوا بيان بريباري مونتالمون فيزيكمون تاكتيكمون تكنيكمون. احنا نعطوا لهم لا ديرنيير غوتوش ستادير لا غوتوش في الناحيه المعنويه وفي الناحيه التكتيكيه.